یہ ہماری کلاس ہے ماشاءاللہ صف الثالث تیسری کلاس. تو یہ البلاغۃ الواضحہ پڑھ رہے ہیں. یہ ماشاءاللہ مکمل عربی میں جو قواعد ہیں زبانی یاد کر رہے ہیں. تو انہوں نے المقدمہ جو ہے البلاغہ کا وہ مکمل پڑھ لیا ہے. تو آج ہم ان سے سنتے ہیں. جی احمد عصری آپ سنائیں فصاحت کی تعریف. الفصاحة الظهور والبيان. تقول أفصح الصبح إذا ظهر. والكلام الفصيح ما كان واضح المعنى سهل اللفظ جيد السبك. ولهذا وجب أن تكون كل كلمة فيه جارية على القياس الصرفي بينة في معناها مفهومة عذبة سلسة. ماشاءاللہ احسنت. تو فصاحت کو سمجھنے کے لیے ہمیں ذوق سلیم کی ضرورت ہوتی ہے. تو عبداللہ آپ بتائیں ذوق سلیم کسے کہتے ہیں؟ هو العمدة في معرفة الحسن الكلمات وسلاستها وتمييز ما فيها من وجوه البشاعة ومظاهر الاستقراء. جی شاباش. جی فصاحت کی کچھ شرائط ہیں. ہر کلام جو ہے وہ فصیح نہیں ہوتا. تو اس کی شرائط ہیں. کتنی شرائط ہیں جی؟ جی 4 شرائط ہیں. 4. پہلی شرط سنائیں آپ. تو پہلی شرط وَيُشْتَرَطُ فِي فَصَاحَةِ التَّرْكِيبِ فَوْقَ جَرَيَانِ كَلِمَاتِهِ عَلَى الْقِيَاسِ الصَّحِيحِ وَسُهُولَتِهَا أَنْ يَسْتَى مِنْ ضَعْفِ التَّأْلِيفِ. جی ضعف تعلیف سے محفوظ جو کلام ہوگا وہ فصیح ہوگا. تو ضعف تعلیف کسے کہتے ہیں؟ طیب آپ بتائیں. هو خروج الكلام عن قواعد اللغة المضطردة كرجوع الضمير على متأخر لفظا ورتبة. شاباش. تو آپ اس کی کوئی تعریف دیں آپ احمد. كقول سيدنا حسان رضي الله تعالى عنه ولو أن مجدا أخلد الدهر واحدا من الناس أبقى مجده الدهر مطعما. شاباش. جی آپ سنائیں دوسری شرط اسامہ. ويشترط أن يسلم التركيب من تنافر الكلمات فلا يكون اتصال بعضها ببعض مما يسبب ثقلها على السمع وصعوبة أدائها باللسان. جی آپ اس کی مثال دیں. كقول الشاعر وقبر حرب بمكان كفر وليس قرب قبر حرب قبر. شاباش. جی آپ سنائیں تیسری شرط کیا ہے. ويجب أن يسلم التركيب من التعقيد اللفظي وهو أن يكون الكلام خفي الدلالة على المعنى المراد بسبب تأخير الكلمات أو تقديمها عن مواطنها الأصلية أو بالفصل بين الكلمات التي يجب أن تتجاور ويتصل بعضها ببعض. شاباش. عبد الرحمن آپ چوتھی شرط سنائیں. ويجب أن يسلم التركيب من التعقيد المعنوي وهو أن يعمد المتكلم للتعبير عن معنى فيستعمل فيه كلمات في غير معانيها الحقيقية فيسيء اختيار الكلمات للمعنى الذي يريده فيضطرب التعبير ويلتبس الأمر على السامع. شاباش. جی آپ سنائیں گے بلاغت کی تعریف. فصاحت کی تعریف اور اس کی شرائط مکمل ہونے کے بعد البلاغہ کی تعریف سنائیں. البلاغة هي تأدية المعنى الجليل واضحا بعبارة صحيحة فصيحة لها في النفس أثر خلاب مع ملائمة كل كلام للموطن الذي يقال فيه والأشخاص الذين يخاطبون. جی شاباش. تو یہ ہے بلاغت. تو اس کے بعد آپ عناصر بتائیں گے. بلاغت کے عناصر کون سے ہیں؟ لفظ و معنی و تالیف للالفاظ و دقت فی اختیار الکلمات والاسالیب. شاباش. جی بلاغت کے بعد ہیں اسلوب. سنائیں اسلوب کی تعریف سنائیں. هو المعنى المصوغ في ألفاظ معلفة على صورة تكون أقرب لنيل الغرض المقصود من الكلام وفعل في نفوس سامعيه. شاباش. بن یمین آپ سنائیں الاسلوب العلمی کی تعریف. وهو أهدى الأساليب وأكثرها احتياجا إلى المنطق السليم والفكر المستقيم وأبعدها عن الخيال الشعري لأنه يخاطب العقل وينادي الفكر ويشرح الحقائق العلمية التي لا تخلو من غموض وخفاء. شاباش. جی آپ سنائیں الاسلوب الادبی کی. الجمال أبرز صفاته وأظهر مميزاته ومنشأ جماله ما فيه من خيال رائع وتصوير دقيق وتلمس لوجوه الشبه البعيدة بين الأشياء وإلباس المعنوي ثوب المحسوس وإظهار المحسوس في صورة المعنوي. شاباش. جی آپ سنائیں آخری اسلوب الخطابی کی تعریف.
هنا تبرز قوة المعاني والألفاظ وقوة الحجة والبرهان وقوة الأكل الخصيب. وهنا يتحدث الخطيب إلى إرادة سامعيه لإثارة عزائمهم واستنهار هممهم ولجمال هذا الأسلوب ووضوحه شأن كبير في تأثيره إلى قرارة النفوس. ومما يزيد في تأثير هذا الأسلوب منزلة الخطيب في نفوس سامعيه وقوة آرزته وسطوء حجته ونبرات صوته وحسن إلقائه ومحكم إشارته. شاباش ماشاءاللہ. جی قاری صاحب آپ کیا سنائیں گے؟ جی البلاغت کی تعریف سنا دیں. البلاغہ. أما البلاغة فهي تأدية المعنى الجليل واضحا بعبارة فصيحة صحيحة لها في النفس أثر مع ملائمة كل كلام للموطن الذي يقال فيه والأشخاص الذين يخاطبون. جی شاباش. جی احمد آپ سنائیں ذوق سلیم کسے کہتے ہیں؟ والذوق السليم هو العمدة في معرفة حسن الكلمات وسلاستها وتمييز ما فيها من وجوه البشاعة ومظاهر الاستكراه. شاباش. جی آپ سنائیں الفصاحت کی تعریف سیف الرحمان. الفصاحة الظهور والبيان. تقول أفصح الصبح إذا ظهر. والكلام الفصيح ما كان واضح المعنى سهل اللفظ جيد السبك. ولهذا وجب أن تكون كل كلمة فيه جارية على القياس الصرفي بينة في معناها مفهومة عذبة سلسة.